عاهر الأردن يقول أخشى على العروبة من الهلال الشيعي، خايف على العرب، خايف على العروبة منين؟ مني. شلون؟ خايف على العروبة منين؟ مني. شلون؟ وانا الحجة الإمام بقاع من يظهر من حرب الحرب صار بظهرنا عيون تعرف من طعنها وتعرف الخنجر، وعتنا الحروب وبعد ما ننقاد ما تغشنا العروبة وبيها نتقشمر، ما اريد العروبة اللي بيها انت وياي، اخليها الك بالجامعة نقشر. ما اريد العروبة اللي بيها انت وياي، اخليها الك بالجامعة مقشر. خايف على العرب، وين العروبة اللي بيك؟ روح اسأل سترها وكل شي يتفسر. امك من نجت سكران ملك حسين، اجت منك تحمل حيمن المستر. خادم. امك من نجت سكران ملك حسين، اجت منك تحمل حيمن المستر. مو بيدك تحل اهل امك وتنحاز، ثلثين الولد على الخال من يكبر. هلال الخوفك بسيف ابو الحسنين، على خالك خفت لا يقتلع خيبر. استلق ذاك القزم كل ما تطل وتغيب يعلمني. خادم. استلق ذاك القزم كل ما تطل وتغيب يعلمني العروبة الساقط الازعر. ما غزر امس دم بحلف سيناء بتشرينك امس، جا دم ما غزر بجولان الجرب لي هسه دمي يفور، ومن عدها الى الارهاب يتصدر. جا وين الجرب لما انغزتني جيوش اشو مصر العروبة تطبوا بالعسكر. وين الجامعة صار لها 6 عقود قمم بس بالوعود وكل شي ما اثمر. ولك لو هذا خيري بنص بطن شارون صدق واعتقد شا اثمر وغزر. ولك حتى الشلب لما عظمت الطي يهز الك ويقوم يتشكر. اذا اطحت زلمكم يا سلالة لوط واولهم اضحك يطلع البنكر. خدمتك. ما غزر امس دم بحلق سيناء بتشرينك امس، جا دم ما غزر بجولان الجرب لي هسه دم يفور، ومن عدها الى الارهاب يتصدر. جا وين الجرب لما انغزتني جيوش اشو مصر العروبة تطبوا بالعسكر. وين الجامعة صار لها 6 عقود قمم بس بالوعود وكل شي ما اثمر. ولك لو هذا خيري بنص بطن شارون صدق واعتقد شا اثمر وغزر. ولك حتى الكلب لما عظمت الطي يهز ذيله الك ويقوم يتشكر. اذا افحص زلمكم يا سلالة لهط واولهم افحصك يطلع البنش.